الاقتراح ديال اليوم غادي نشوفوا مع بعضياتنا طريقه ديال تحضير ديال الكيك بالتفاح. تيجي خفيف وتيجي هشيش وكيجي اكثر من رائع، تيجي لذيذ بزاف بواحد الطبقه كتكون من الفوق هكا معلكه. حنا كنعرفوا بان التفاح كيتواتى بزاف مع لي كيك ولا مع هكا تترافقوه بالان صوص كراميل تيجي زوين بزاف. دونك غادي نتبعوا مع بعضياتنا في الاقتراح ديال اليوم كيفاش يمكن لنا نوجدوا هذا الكيك. كيف ما قلت لكم المقادير اللي هي بسيطه. انا خديت هنايا كاس ديال السنيده، درت هنا كاس ديال السكر سنيده، غادي نزيد عليه جوج ديال البيضات. عندي جوج ديال البيضات، انا تنخدم وانا تنعطيكم المكونات ديال هذا الكيك. دونك جوج ديال البيضات مع كاس ديال السنيده، دائما بالعبار ديال الكاس ديال العنبه. غادي ندير واحد القبصه ديال الملح، دائما الملح نديروه في الحلويات كاملين كيعطي واحد كيبن لينا لي غاطو ولا لي كيك ديالنا. غادي نطرب مزيان داك البيض مع السنيده، وغادي نزيد عليهم ساشي ديال الفاني. الا ما عندكمش الفاني يمكن لكم ديروا لي زيست ديال الحامض ولا ديال الليمون، حتى هو كيتماشى مع المذاق ديال التفاح. القشور ديال الحامض ولا ديال الليمون. غادي نزيد هنايا عندي كاس ديال الحليب، دائما بنفس العبار ديال الكاس ديال العنبه، كاس لاروب ديال الزيت، وغادي ندير داك الكاس ديال الحليب. دونك درت جوج ديال البيضات مع كاس ديال السنيده، قبصه ديال الملح، كاس لاروب ديال الزيت، وكاس ديال الحليب. نفس العبار كنعبر بنفس الكاس اللي هو الكاس ديال العنبه. الزيت انا ما درتش كاس، درت كاس لاروب باش ما تجيناش هكا ميدمه. وهنايا بالنسبه للطحين عندي تقريبا 3 ديال الكؤوس ديال الطحين. هانتوما غتشوفوا لا تيكستور ديال الكيك ما خصوش يجي خفيف، ما يجيش قاصح بزاف، يجينا خفيف يعني بين وبين. غادي نديرو على مراحل. غادي نبدا نكمل هذيك الكميه اللي عندي ديال الطحين. غنزيد الخماره ديال الحلوى. هنا درت الفران كيدخل كيسخن على درجه حراره 180، وغادي نخليها 20 دقيقه. انا غادي نكمل هذا الطحين اللي عندي، وغادي ندوز باش ندهن لو مول اللي غادي يدخل الفران. عندكم ان مول اللي هو كاري ولا داير اللي عندكم، كدهنوه بشويه ديال الزبده وترشوه بشويه ديال الطحين، وغادي نفرغوا فيه الخليط. انا غادي نكمل هذا الطحين اللي عندي. ونستنى على الفران يسخن، وغادي ندخل الكيك ديالي باش يطيب. خديت هنايا لو مول دائري، دهنتو بشويه ديال الزبده ورشيتو بشويه ديال الطحين. يمكن لكم ديروا اي مول عندكم. كنخوي فيه هاد العجينه. ها نتوما شفتوا لا تيكستور ديالها كيفاش دايره، تجي خفيفه يعني ما تكثروش فيها الطحين بزاف باش الكيك تيجينا خفيف ما تيجيش قاصح. خديت هنايا واحد التفاحه وقطعتها، نقيتها وقطعتها طريفات صغار يعني مربعات هكا، وغادي نديرها من الفوق. قطعتهم دي كارو بحال هكا، وغادي نلوحهم بشكل عشوائي فوق من الكيك، وغادي ندخلها بالضبط مده ديال 20 دقيقه، وغادي نخرجها 20 دقيقه. غادي نخرجها من الفران، وغادي نشوفوا انا وياكم من بعد 20 دقيقه التتمه ديال هاد لا روسيت الرائعه ديال الكيك بالتفاح. سمحوا لي على الصوت ديال الكوكوط، مي ما جو فولي با زعما غاطي لا روسيت ما نشاركهاش معكم. غادي ندخلها الفران سخن، غادي ندخلها 20 دقيقه ونخرجها. الكيك باقي سخون هكا، خرجته من الفران. هانتوما شفتوا الشكل ديالو كيفاش كيجي. غادي ناخذ واحد جبانيه صغيره، غادي ندير فيها نص كاس ديال الزبده مذوبه، وغادي ندير نص كاس ديال السكر سنيده، وغادي نزيد عليهم بيضه. دونك نص كاس ديال الزبده، نص كاس ديال السنيده، وبيضه
وغادي نخلطهم مزيان. هذا الميلونج اللي كنصاوب فيه دابا هو اللي كيعطي ديك الطبقه كتجي مهلكه في الكيك. دونك غادي نخلطها مزيان وغادي نخويها من فوق من الكيك وهو سخون، وغادي نرجعها للفران 10 ديال الدقائق حتى 12 دقيقه وغادي نخرجو. غادي نخويها فوق من الكيك هكا. هاد الميلونج كيعطي واحد الطبقه زوينه الكيك ديال التفاح، كتجي هكا مهلكه و او ميم طون تجي كروستيونط، تجي مقرمشه. من بعد ملي غنخرجوها نزينوها يا اما بسكر كلاصي ولا ب لي زامون ديفيلي ولا ب لي زامون كونكاسي، على حسب نتوما واش عندكم. دونك فوالا انا خويت هذاك لو ميلونج فوق من الكيك وغادي نعاود نرجعها للفران كما قلت لكم 10 حتى 12 دقيقه تكمل الطياب ديالها ونخرجها. الكيك بعد ما خرجناه من الفران كيجي بحال هكا. كنزينو بشويه ديال السكر كلاصي من الفوق، شويه ديال لي زاموند كونكاسي ولا لي زاموند ايفيلي. داك التزيين كيبقى لكم نتوما تتزينوا باش بغيتو. كتجي زوينه هاد الكيك ديال التفاح، سيرتو داك الطبقه الفوقانيه اللي درنا ديال البيض والسنيده والزبده عطاتها واحد التقرميشه من الفوق الا يمكن لكم تشوفوا. كتجي رائعه ومن الداخل تجي خفيفه. هانتوما كتشوفوا النتيجه كيفاش دايره، باقا سخونه. جربوا هذا الاقتراح ديال اليوم ان شاء الله، انا متاكده انه غادي يعجبكم وانكم غادي تعتمدوه في الوصفات اليوميه ديالكم هكا الفطور ولا الكوتي. نتمنى ان الاقتراح ديال اليوم يكون عجبكم. نتلاقاو ان شاء الله في وصفه اخرى، الى اللقاء.